السلام عليكم اعزائي الطلبه، مرحبا بكم في قناه الزهري اكاديمي للدروس الجامعيه. وفي هذا الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا اول شابيتر من لا ميكانيك دو سوليد اللي هي لي تورسور. ديجا عطيتكم الطابل دي ماتيير، شفنا دوك لي شابيتر اللي غادي نخدموا، واليوم غادي نبداو على بركه الله بالبروغرام ديالنا ديال هذا الموديول اللي كيف ما قلت لكم موديول مهم بزاف. مفهوم؟ دونك بالنسبه لي تورسور عندي اون بيتيت انتروداكسيون. ان تورسور نورمالمون سي ان اوتيل ماتيماتيك permet de simplifier l'étude des problèmes physiques. Donc un torseur هو c'est un outil mathématique، يعني واحد لوتيل ماتيماتيك انا غنشرحه لكم كنديروه باش نسامبليفيو ليكريتور ديال لي بروبليم فيزيك tout simplement. صافي. دونك ان تورسور هو c'est un outil mathématique. داكور، شفنا ان introduction. دوزيامون غادي نشوفو application antisymétrique. بالنسبه لي زابليكاسيون رحنا شفناهم في الجبر 2. صافي. application antisymétrique. يعني امتى كتكون عندي واحد لابليكاسيون في الماتش كنقول عليها راه ابليكاسيون انتي سيميتريك. اون دي دونك اون دي que elle est une application antisymétrique si, quel que soit U ou V mais l'espace vectoriel euclidien E, on a L de U fois V égale moins L de V fois U. Donc, هاد U و V راه يقدروا يكونوا فيتاس، تقدر تكون مومون دي فورس، تقدر تكون اكسيليراسيون. دونك نتوما هاد الشيء اللي غنعطيكم دابا في هاد الشابيتر ما تبقاوش تربطوا الاي و في مع الماتش. داكوغ، مع دوك لي فيكتور دماغكم كيمشي لدوك لي فيكتور اللي شفنا في الماتش، حاولوا تليو مع لا فيزيك حيت حنا كنقراو لا ميكانيك دو سوليد ماشي الجبر. داكوغ، دونك قلنا كيلكو سوا يو في ابارتيان او اون ا ال يو في ايغال موان ال في فوا يو. خاص تحقق ليا هاد لا كونديسيون باش نقول على ان هاد لابليكاسيون راه سي اون ابليكاسيون اونتي سيميتريك. هاي دونك ناخدو ان بيت اكزومبل، ناخدو واحد ليكزومبل اكزومبل ولا دي زيكزومبل، ناخدو بزاف ديال لي زيكزومبل. يلا سوا يو في دو فيكتور سوا et V de vecteurs de modules constantes, de modules constantes, c'est-à-dire le module ديال U égale à une constante ou le module ديال V حتى هو ايغال واحد لا كونستانت. اجيو معايا نحسبوا لا ديريفي ديال البرودوي سكالير اونتر يو في باش نعطيكم اكزومبل على ان شون اونتي سيميتريك. الا حسبنا يو ولا دي سور دي تي ديال اش ديال يو برودوي سكالير في كنعرفوا لا ديريفي دو برودوي سكالير نورمالمون بويسك لا ديريفي هاد الموديل راه كونستانت. دونك لا ديريفي بارابور لو طون ديال لو برودوي سكالير راه غيكون ايكال زيرو. داكوغ، حيتاش لو برودوي سكالير هو الموديل ديال الفيكتور الاول في الموديل ديال الفيكتور الثاني في كوس لونغل اللي ما بين لي دو فيكتور. هادشي راه شفتوه في الميكانيك دو بوان ماتيريال. صافي. دونك اجيو معايا نحسبوا لا ديريفي دان برودوي سكالير. لا ديريفي دان برودوي سكالير كنتعاملوا معاه بحال عندنا اي فوا في، كنديروا او بريم فوا في بلس او فوا في بريم. صافي. هادشي راكم شفتوه ديجا في الماتش. اش تكون عندنا؟ غتكون دي دي اي سور دي تي
scalaire V plus V ou le plus d de U ou le d de V plus d de V sur dt scalaire U. هادشي égal 0. C'est-à-dire شنو غيولي عندك؟ غيولي عندك باللي d de U sur dt fois V ou le scalaire V égale à moins dv sur dt scalaire U. إلا كتبنا هاد لا فورمول اللي درت لكم هنا كومباريناها مع هادي، يعني نشدو هادي نكتبوها هنا. شنو عندنا؟ قلنا إلا كانت واحد لابليكاسيون كندخل اون ابليكاسيون على من؟ على واحد الفيكتور في ياك ولا او فوا في اش كيساوي موان لابليكاسيون اللي دخلت على ان اوتر فيكتور في فوا اي. شنو كيبان لكم الشباب؟ غيبان لكم باللي نبدل هاد لا كولور، غادي يبان لكم باللي هاد لابليكاسيون اللي دخلت هنا ما هي الا لا ديريفي بارابور لو طون. داكوغ، اللي هي هادي. C'est clair? C'est-à-dire d sur dt c'est une application antisymétrique. Donc d sur dt راها c'est une application antisymétrique. كتبوها هنايا. Alors d sur dt est une application antisymétrique. C'est clair. نتمنى تكون وصلت ليدي شنو هي اون ابليكاسيون انتي سيميتريك. هنايا قبل كون درتو باغ اكزومبل واحد الاو فيغ او دونك او دونك ديرو هنايا او في ليكريتور ديال الجبر من او دونك عندنا واحد الاو كندخل عليها واحد لابليكاسيون او باغ اكزومبل ولا في ولا. سي كلير. ناخذ ان اوتر اكزومبل اللي هو لو برودوي فيكتوريال. كيف ما كنعرفوا باللي لو برودوي فيكتوريال انا غنديرو لكم هنا في ايطوال او برودوي فيكتوريال في شنو هي؟ راه هي موان في برودوي فيكتوريال او. عقلوا عليها، راه ماشي او فيكتوريال في هي في فيكتوريال او، لا. لو برودوي فيكتوريال ماشي بحال لو برودوي سكالير، هذيك كنديروها في لو برودوي سكالير ماشي في لو برودوي فيكتوريال. دونك شنو كتلاحظوا هنا باللي لو برودوي فيكتوريال راه سي ان شون اونتي سيميتريك حتى هو. دونك غادي نقولوا باللي لو برودوي فيكتوريال est un champ antisymétrique. Mais pour le produit scalaire اللي هو هذا U scalaire V راه ماشي هي moins V scalaire U. D'accord? C'est-à-dire le produit scalaire n'est pas un champ antisymétrique. Le produit scalaire est un champ symétrique, mais antisymétrique. D'accord? Le produit scalaire n'est pas antisymétrique, ou le produit scalaire est un champ symétrique. Le produit scalaire n'est pas antisymétrique. N'est pas antisymétrique. داكوغ. نتمنى تكون الفكره وضحت ديال ان شون اونتي سيميتريك. شنو هو ان شون اونتي سيميتريك؟ داكوغ. نتمنى تكون ليدي وصلاتكم. ندوزو دابا تروازيامون شون اونتي سيميتريك. شفنا دابا لابليكاسيون اونتي سيميتريك ني با اونتي سيميتريك. داكوغ. ني با اونتي سيميتريك، هذا اونتي سيميتريك. ماشي شون الاخوان. الشون يلاه غندوز ليه. est une application ماشي شون.
هذه صحوها. هنا كتبوا ايتون ابليكاسيون. بالنسبه للشون اونتي سيميتريك يلا غندوزو ليه. ايتون ابليكاسيون اونتي سيميتريك. troisièmement غنديرو لو شون اونتي سيميتريك. دونك غادي نمسح هنا. troisièmement, champ anti symétrique. Alors, خاصني نعرف شنو هو un champ antisymétrique. Donc غنكتب لكم une petite définition. un champ des vecteurs. سمحوا لي كنكتب ثقيل مي غير صبروا معايا وصافي. un champ des vecteurs est dit antisymétrique ou bien antisymétrique si il existe, il existe le vecteur R, d'accord, tel que A et B, deux points appartenant à l'espace euclidien, à l'espace euclidien, on a ou bien on a ou la relation suivante est vérifiée. On a la relation suivante ou la golo la relation suivante est vérifiée. La relation suivante est vérifiée. Alors, شنو هي هاد لا غولاسيون؟ هاد لا غولاسيون كتقول لك باللي ان شون ام داكوغ. هاد لو شون غنسميوه ام. كتبوا هنا ان شون دي فيتيس، هنا ديروا ام كنسميوه ام. في البوان بي ايغال واحد الشون في البوان ا بلس ار برودوي فيكتوريال ا بي. دونك الا كانت عندي هذاك لو شون راه يقدر يكون ان شون دي فيتيس، يقدر يكون شون دي زاكسيليراسيون، يقدر يكون ان شون دو مومون، يقدر يكون ان شون مانيتيك. هذاك الشيء كاع لي غروندور فيزيك اللي ديجا شفنا الا تكتبوا سو هاد لا فورم فراه هذاك لو شون ولا بيان هذاك لو فيكتور راه سيت اون ابليكاسيون ولا سيت ان شون اونتي سيميتريك. وإلا كان هو ان شون اونتي سيميتريك فراه غيكون عنده واحد تورسور اسوسيي ليه، يعني راه سيت ان تورسور داكوغ. دونك حاولوا تليو لي هادشي الله يرحم الوالدين. راه فاش غنكمل لو كور جو سوي سيغ غتكونوا فهمتوا ان شاء الله. دونك الا تكتبات ليا هذاك لو شون دي هذاك لو شون دي فيكتور سو هاد لا فورم هادي راه يقدر هاد احنا غنديرو دي زيكزامبل باش تفهموا. الا مثلا جيت نحسب لو شون دي مومون ولقيتو مكتوب سو هاد لا فورم، فهذاك لو شون دي مومون راه عباره على واحد تورسور ولا عنده واحد تورسور اسوسيي ليه. دونك هاد لو مومون او بيان هاد لو شون هذا بويسك راه هو سيت ان شون اونتي سيميتريك راه غتكون عنده غيكون عنده واحد تورسور اسوسيي ليه، غيكون عنده واحد تورسور اسوسيي ليه غنسميوه طو لي. علاش قلت لك كنسامبليو فيو بين لو كالكيل. شو هاد لا فورميل قداش وقداش غادي نردها مكتوبه. عنده واحد لا ريزولطونت ار، دونك هاد التورسور غادي نخدمو به حنا في البوان بي، وغادي يكون عنده واحد لو مومون في البوان بي.
سي كلير. دونك اي شون اونتي سيميتريك تكتب على هذا الشكل فراه عنده واحد الطورسور اسوسيي ليه. دونك غادي نمسح هذيك، هذا الشيء مازال غنشرحو، راه بغيت نوريها لكم بصافي باش ما تبقاوش تالفين. هاد لا غولاسيون هادي كتسمى غولاسيون دو فارينون. واحد لا غولاسيون مهمه بزاف، تري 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 امبورطونت، كتبوها بحال هكا، غولاسيون دو فارينون، مهمه بزاف هادي. فارينون، غولاسيون دو فارينون. ماشي جابك الله نيت، واخا غتقال في لا فيديو. شوفي لي الكاميرا حيت شي لا ديباساج 20 مينوت كتحبس لا فيديو. شحال واصل؟ لا مازال بقى داكوغ. دونك سمحوا لي على هاد دونك هذه كنا راه هي لا غولاسيون دو فارينون. ناخذ دي زيكزامبل، ناخذ دي زيكزامبل حتى هي باش تفهموا. يلا اجيو معايا الشباب ناخذ دي زيكزامبل. تخيلوا معايا عندي واحد الغوبير بحال هكا، ان غوبير زد y وعنده x. دونك هنا سي 0 جي اي ك. عندي هنا دو بوين، واحد البوين ا وواحد البوين بي، وعندي دي فورس. داكوغ، عندي واحد لا فورس كتابليكا في البوين بي، وعندي واحد الفورس اخرى كتابليكا في البوين ا. الا بغيت نحسب لو مومون دي فورس في البوين ا، شحال كتساوي لو مومون في البوين ا ديال لا فورس؟ انا غنسميها اف، ديال واحد لا فورس اف. الا كنتو باقيين عاقلين، لو مومون ديال لا فورس هو لا فورس فيكتوريال هذيك الفيكتور داكوغ او ا ولا او بي. مثلا لو مومون في البوين ا راه غيكون هو اف فيكتوريال او ا، لو مومون في البوين بي راه غيكون هو اف فيكتوريال او بي. دونك قلنا غتكون هي اف برودوي فيكتوريال او ا. بالنسبه لو مومون في البوين بي ديال لا فورس اف اش غيساوي؟ غيساوي عاوتاني هو اف فيكتوريال او بي. فاهمين؟ ها هي غادي نونكادريها. دابخي لا غولاسيون دو شارل اشنو عندي؟ دابخي لا غولاسيون دو شارل، d'après la relation de Charles. عندي لو مومون في البوان ا ديال اف ديال لا فورس اف، غندخل شال بالنسبه لهاد لو مومون. داكوغ، او ا غنردها هي او بي بلس بي صافي. هانتوما شوف شنو غيولي عندي، غتولي عندي اف فيكتوريال او ا غندخل البوان بي في لا غولاسيون دو شارل، غتولي هي او بي بلس بي. داكوغ، يلا